الرحيم، كما يقول الحمد لله اللي جبنا 3 points في ستادنا، ما خيبناش الشعب تاعنا. الحمد لله اللي هذه 3 points ان شاء الله غادي تبوسينا لقدام، رجعنا كما يقول لك لل championnat. الحمد لله، كما يقول لك نشكر كاع اللاعبين، خاصة اللاعبين اللي قاموا بالمردود، الطاقم الفني، خاصة الرئيس ثاني راه واقف مع l'équipe. ونطلب من الشعب يساندنا كما اليوم في الدقيقة التالية باش كما نقول لك نكونوا في المستوى المباراة القادمة باذن الله. اجواء المباراة، يعني التدارك هذا اللي اليوم. الحمد لله يا ربي، اليوم 3 نقاط ثمينه. حنا دخلنا من المباراة تاع اليوم فوز لا غير، ما كاش عندنا حل اخر. الحمد لله يا ربي، كنا رجال في ال terrain، الحمد لله بالمسانده تاع الانصار تاعنا اليوم حققنا ارتقاءات مهمه، وان شاء الله تخلينا ان شاء الله نلحقوا ال déclic ان شاء الله في الجولة القادمة. كملنا عملنا حتى نهاية المباراة، وين انا نظن يعني كما قلت لك كانت مباراة يعني شيقه، كانت مباراة يعني فيها شفنا فيها كلش، رغم انه النتيجة ما ترضيناش بطبيعة الحال، لكن نقولوا باللي اللاعبين مشكورين على المجهودات اللي بذلوهم، كل اللاعبين حتى اللاعبين يعني تاع الفريق الخصم اللي كانوا يعني حتى هما في المستوى. نهنيو بالمناسبة الفريق الخصم فريق مستغانم على الفوز تاعو. حنا نزيدوا نكملوا نعملوا ونحاولوا يعني الاخطاء اللي ارتكبناها نعملوا عليها باش ما نزيدوش نعاودوها ان شاء الله، ومازال يعني مازال عمل كبير يستنى. كما نضل نهضر يعني دائما في كل مرة لازم نعملوا ونحطوا رجلينا في الارض دائما ونكملوا نعملوا باش نتحسنوا. الاخطاء كما قلت لك اللي ارتكبت، ويعني وخاصة الخطا تاع الهدف اللي تلقينا به، يعني الهدف يعني انا نظن تكلمنا وهضرنا، ولكن لما تكون الامور يعني كيما هاك لازم نزيدوا نعملوا اكثر ان شاء الله. هذه هي، احنا مباراة تاع اليوم نستنتجوا منها امور كثيرة ان شاء الله اللي راح نعملوا عليها ان شاء الله في المستقبل، وهذه هي لازم نتقبلوها ونكملوا نعملوا ونحاولوا نكونوا في المستوى فيما تبقى ان شاء الله.